استدعاني البرنامج وما نجيكش. كما قلت لك معناها عندي اولويات، عندي حاجات ما اهم. مش معناه بشرطه انك تهبط علي وتحكي علي واليوم متهم وتبييض ودري شني. يا اخي صحافي ولا حارز انت؟ بالرسمي تحس بلاصتك كي هكا قدام الدار مع نساك، تبدا تفرز هكا في الحلبه، واحد تسقس على اللي ماشي وعلى اللي جاي، وهذيك تجبد لها في فرتها وهذيك تجبد له في فرته. ومثلا هذه ضريبة الطلوع على الحلقه، انت حبيت تطلع على الحلقه، donc باز باش تطلع تو الحلقه، اما باش يتيح قدرك كل عاد لا وتبييض ودرا شنيا. ودولتنا دولة قانون، بالطبيعة دولتنا دولة قانون، بالطبع دولتنا اكثر دولة فيها قانون. كان مش دولتنا فيها ماهيش دولة قانون راك ما شديش الحبس ثلاثة مرات. انت ديما تحب تعرف الناس شنو هي كاسبه وشنو هي مالكه وشنو هي ذيك عامل. علاش؟ خاطر انت تعشق الماده. يعني بين قوسين يعني كنت مع ex وبدلتها على خاطر الماديات، بدلت على خاطر الماده، خاطر ظروفها المادية تعبه، صح ولا شنو؟ في حتى احنا نعرفوا زاد مالا وينك. كيما فتك انا ما حبيتش نجيك، فوتني فوتني باش ما نقعدش كيما هكا نقرص لك في وذنك، فهمتني؟ انت والكهنة نتاع معبد امون اللي دايرين بيك، فهمت؟